أنا 19 سنة وعايز أتطوّع، هل في سِن معيّن؟ لأ، هو عمومًا التطوّع أغلب الأماكن أو تقريبًا كلّها أهم حاجة بس إنّك ما تقلّش عن 18 سنة، إنّما أكتر من كده عادي. يعني إحنا كان معانا واحدة جاية من المكسيك، مسافة بعيدة جدًا كمان، وتقريبًا فوق ال50 سنة وبتتطوّع وعادي وكل الحاجات هنا بالنسبة لها سهلة. بس هي ما اشتغلتش في موضوع الlandscape قبل كده خالص يعني، بتشتغل في الكافيتيريا، في المطبخ، في الhousekeeping، في أي حاجة. بس وجهة نظري لو عايزني أنصحك يعني، لو أنت لسه 19 سنة ما عندكش خبرة في التعامل مع الناس، ما عندكش لغة كويسة، ما اشتغلتش قبل كده، ما تبدأش ببلد أجنبية. يعني ابدأ في تطوع في مصر كتير أو في بلدك هتلاقي أكيد. يعني مثلا عندنا في مصر جمعية رسالة، جمعيات كتير خيرية. ممكن بقى تعمل شنط رمضان، تعمل حاجات عشان تجرب بس فكرة التطوع، لأن في حاجات ممكن مثلا ما تعجبكش، انت مش تبقى عارف إلا لما تجرب. فبدل ما تجرب في حاجات كلها مختلفة بالنسبة لك، ولا لغة ولا ثقافة ولا عادات ولا تقاليد وفلوس كتيرة وسفر وبهدلة وكده، فممكن متعرفش ترتاح. جرب في مصر الأول، لو لقيت الدنيا تمام ابدأ بعد كده تطوع بره مصر.